مرحبا بكم في قناتي الخاصة بالعقارات. لا تنسوا لايك والاشتراك وضغط على الجرس ليصلكم كل جديد. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. رمضان كريم، يدخل عليكم الصحة والعافية والهناء إن شاء الله والتيسير، وتقبل الله منا ومنكم سائر الأعمال يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبرتوني كنتواجد إن شاء الله في المنار، جبتكم واحد الدويرة تما للبيع. كاين تما شي ثلاثة ديال البيع، يعني العائلة، الأب وولادو. وإلا بغى شي واحد يديها كاملة ويعمل شي فيلا، راها تبارك الله حتى هي مزيانة بزاف، فيها 900، المجموع 930 متر. السطح تبارك الله كتشوف البحر، قريبة منار بارك. انتم غادي تشوفوا معايا الفيديو حتى تتبعوا الفيديو حتى الاخر. بديتكم التصوير من السطح باش تشوفوا يعني كلشي الحمد لله. واللي بغى شي حاجة يتواصل معايا، واهلا وسهلا فيكم من الناس ديال البلاد والناس الجالية المغربية اللي خارج الوطن. تبارك الله عليكم وتبارك الله على الناس ديال البلاد، وكنشكركم ونشكر جميع الناس اللي كيتصلوا بنا واللي ما كيتصلوش بنا. مرحبا، الف مرحبا. وما تنسونا شيء ما partage، الله يجازيكم بخير باش يوصل للناس. وركوا على ديك j'aime وشكرا. القناة ديالي هي ديالكم، وحنا نتوما وركوا على j'aime وحنا دائما الجديد ان شاء الله. هاد الدويره تبارك الله ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الله تبارك الرحمن، دويره مزيونه فيها 90 المترو، فيها كراج وجوج طبيقات، فيها جوج الكراجات وجوج ديال الطبيقات. وهاد الارض هادي ماشي محفظة، ماشي تترية، يعني ملكية عدلية، ولكن السيد الاب وجوج ديال وليداتو، الاب كل واحد عنده ديالو، ولكن لا بغى شي واحد كاملة كيبيعوها هما كاملة، ما عندهمش. يعني المجموع اللي فيها كلشي فيها 900 وشي 30 المتر ولا 40 المتر هكذا، 900 وشي 30، الله أعلم إلا 900 وشي 30، لأن إلا ما خانت لي الذاكرة قال لي شحال هو، ولكن دابا أنا بديت كنصور وداكشي ما بقيتش مركز على 930 ولا 940. كاين هاد البيت هذايا د النعاس، حتى هو بيت مزيون تبارك الله، فيها جوج البيوت وصالة وكوزينة وحمام، كل طبقة هكذاك، فيهم جوج البيوت وصالة وكوزينة وحمام. هادي إلا بغاها الإنسان بوحدو الثمن ديالها، هادي اللي صورتكم دابا في الأول الفيديو، تبعوا الفيديو حتى الآخر، وكنعاودكم يعني ملكية عدلية. الثمن هادي إلا بغاها شي واحد بوحدها 80 مليون وفيها المفاهمة، 80 مليون وفيها المفاهمة. وبقاو معايا تبعوا الفيديو حتى الاخر، غادي نعطيكم حرف بحرف الثمن، كل دويره بالثمن ديالها، وغادي نعطيكم في الاخر المجموع ديال كلشي مع بعض. الا بغى شي واحد كلشي بالارض يعني بداكشي كامل تما بديك 930 المتر، غنعطيكم الثمن ديالها المجموع، واللي بغاها وكان نصيبه ان شاء الله، الله يسخر له فيها يا ربي ويعطيه التيسير والربح، سواء كتبت على يدي ولا ماشي على يدي، لان نتمناو الخير للجميع، نتمناو الخير للجميع ان شاء الله. الله يرزق اي واحد التيسير والربح. هانتوما كتشوفوا ان شاء الله التصوير، كنعمل لكم الفيديو واضح. ها هي المنار، كلشي قريب، البحر قريب، كلشي. كلشي قريب الحمد لله. شني كتبقى هادي؟ انا قلت لكم ماشي تتريه، ملكيه. هانتوما كتشوفوا الدوتشا. وركوا على ديك j'aime، جزاكم الله خيرا بكم باش كنزيدوا القدام. انتم وركوا على ديك j'aime وحنا دائما الجديد. واللي بغى شي واحد شي حاجة، شي يسول على شي حاجة مرحبا، يسقسي على شي حاجة مرحبا، بغى الانسان يشري شي حاجة مرحبا، بغى الانسان شي حاجة نعملو عليها الاشهار حتى هو مرحبا. احنا غير يعني غير وساطة، غير خدام، يعني كنخدمو مع الناس الجميع. اللي بغى شي حاجة كنوصلوها له، ونطلب الله التيسير للجميع يا رب العالمين. هذه الباب ديال الدخلة الدار اللي هضرتكم عليها فيها 90 ديال المترو. كاين هذا كراج وكاين كراج اخر، جوج كراجات، لان واحد الكراج الباب ديالو مسدودة، كان عندهم فيها شي، عطيناها شي واحد تما عمل فيها شي بقال، يعني جبرناه مسدود. ما صورتكمش، صورتكم هي واحد الكراج. هذا الكراج هذا كيف ياخر فحال هاد الديور هادوما مواليهم ما كيتواجدوش هنايا، كاين على برا، لان باش مواليهم على برا وعندهم الغرض يبيعوا وكيتفاهموا الناس. ولكن عاد ليا باش اللي بغاها شي واحد يتواصل معايا ونعطيه رقم السيد اللي معني بالامر مولاها مباشرة، يعني السيد هو وليدات ديالو، ولا كتبت شي حاجة الله يسخر. وكاين حداكم الجامع ومنار بارك اقرب بزاف، يعني تقريبا على رجل ما بين تما منار بارك نقدر نقول لك 10 دقائق، يعني هذاك الجهد 10 دقائق. السيارة ما كاملاش منار بارك ليلة جوج دقيقة، يعني دقيقة 50 60 ثانية. الموطع تبارك الله غزال. هذا هو الكراج. الدروج مزيانين. الجامع ها هنايا، هذه هي، هذا جوج الكراجات ها هما. الكراج هذا كاين كراج هذا اللي فيه البقال، البابية هذه. هاد الأرض هذه عندهم دورة بالسور، من بعد غادي تشوفوا إن شاء الله السور، غادي تشوفوا كل شيء. هذه الدخلة كتخلى عند خاه، يعني الخوت مع بعضهم ما بينه وبين خاه. غادي نمشيو لواحد الدار ديال خاه وغادي تشوفوا كل شيء إن شاء الله. هاد الأرض ها هي ديالهم اللي هضرت لك عليها، كاين ديالهم فيها شجيرة الزيتون، فيها شجيرة ديال الكرموس، عندهم شي دويرات حتى هما كاينين هنايا. الأرض ديالهم مع بعضهم، الأب والأولاد ديالو، ولكن كيبيعوا كلشي، ماشي، قالوا لي نبيعوا كلشي لأنه الأولاد كاملين على برا. هاد الدار هادي فحال اللي يعني نقول لك هي كيجيو مرة مرة كيطلع الأب ديالهم وصافي، فحال اللي يعني فحال اللي مهجورة شوية، فحال اللي مهجورة هاجرينها، يعني غير كيطلوا هكذا ويفتحوا هكذا. وكاين هاد البير هنايا، هذا الخزان ديال الماء، خزان ديال الماء. هانتوما كتشوفوا هادي كاملة ديالهم، يعني فيها 930 ديال المتر. هاد السور هذا اللي داير كامل ديالهم، كاين واحد الباب كتخرج لواحد الطريق هنايا، هاد الباب هادي كتخرج الطريق، غادي ان شاء الله ربي تفتحوا ديك الباب وتشوفوا كلشي. كاين هاد الباب هادي كيدخل من الطوموبيل، باب ديال السور اللي عندهم داير على السكاني ديالهم. انا فتحت هاد الباب هادي، ها هو هاد الشارع اللي كيهود بيناتهم هنا. هانتوما كتشوفوا الناس ساكنين، كل واحد في السكنة ديالو. هذا الشيء الناس الجيران. كاين المكانة د الماء والضوء، عندهم المكانة ديال الضوء، هي الدخلة اللي كتخلى عندهم هادي. هاد السور اللي هابط هنا هذا كيدور ما بين السكاني ديالهم والارض اللي عندهم تما، هما الارض. كاين بويتات هنايا، كاين كوزينه، لانهم كانوا كاريين لشي ناس هنا، لشي خدامه اللي كانوا مساكن كيجيو يخدموا تما. تبارك الله، الله يخلي الصحة لاي واحد، والخدمة ماشي عيب. الانسان الله يبارك له في الصحة والعافيه، ونتمنوا الخير للجميع. كان كارين لهم، ولكن من بعد قال لي ودي تكرفصوا لي على هذا الشيء. دابا انا ما بغيتش نكري، خصني نبيع. ومولاها عندهم الغرض يبيعوا، الاب ولادو يعني خصهم يبيعوا. الانسان الا بغى يشريها كاملة ويعمل شي فيلا راها صالحه مزيانه بزاف، والانسان يسقسي على راسو. يعني الحمد لله الانسان قبل ما يعمل الحاجة يسقسي على راسو هو الاول. هذه الرضا كاملة ديالهم تبارك الله. وغادي نمشيو للسكينه اخرى نوريها لكم، يعني في نفس البلاصة في نفس الموطا. حنا غادي نمشيو للسكنة اخرى ان شاء الله. غادي ندخلو مع باب الكراج، عندهم واحد الكراج هنا كبير، نزل فيه تما شي تشاطره. كاين واحد الطواليط عندهم هنا، ها هو الفوق كاين سكنة. هذه سكنة هذه فيها 114 المتر. هذه اللي دابا وريتكم كراج ديالها من تحت فيها 114 المتر، 114، ولكن عدلية، يعني فحال هي كاملة عدلية، الاب وولادو عدلية، ولكن كاين هذا الاخ وهذه الاخ وهذه الاب مع بعضهم. حنا غادي نمشيو، غادي تشوفوا الحمد لله كلشي بوضوح ان شاء الله. احنا غادي نطلعوا لهادية، غادي تشوفوا، لان انا قلت لكم مواليها ما كاينينش هنايا. نتوما كتعرفوا الانسان حاجة ما كتكون مهجورة شوية كيفاش كتولي. انا بيتكم واحد هادشي اللي شي حاجة د العيب ولا شي حاجة راني كنبين لكم اخوتي. يعني انا كنقول لكم الانسان اي حاجة كنبينها في الفيديو بوضوح. مول الارض طلب مني نعمل له الاشهار الايضا ديالو ودي وليداتو، وقال لي ها هي السيد راجل تبارك الله ماشي باقي صغير، يعني معقول. كوزينه ديالها بكلشي ديالها. ولكن اخوتي الديور انا قلت لكم الديور مهجورين، مواليهم كاينين على برا. السيد اللي كاين هنا الاب ديالهم كيجي مرة مرة يطلل. الثمن د هاد الارض بكلشي ديالها 930 متر، 260 مليون، وفيها المفاهمة. 260 مليون وكاين المفاهمة. اللي بغاها وبغى يشوفها ويشوف المكان يتواصل معايا، نديه حتى المكان ويشوف، والإنسان غادي يجلس وإلا ارتاح الحاجة الله يسخر له، ما ارتاحش الله يجيب له ما أحسن. والإنسان دائما كنقولها ونعاود نقولها، الإنسان الحاجة اللي غيرتاح فيها الله يسخر له فيها، الحاجة اللي ما غيرتاحش فيها الله يبعدها عليه ولا جميع المسلمين. حنا دابا غادي نخرجو فحالنا إن شاء الله، وغادي كيف نخرجو غادي نوريكم الطريق اللي كتوصل منار بارك، يعني شحال د الدقايق بالضبط. يعني غير غادي نخرجو غادي تشوفو في السيارة غتعطينا حتى الدقيقة شحال اللي خرجنا من الدار المنار بارك في السيارة. دابا إن شاء الله ربي غير كيف نطلعو في السيارة، السيارة مول الدار، غادي نوريكم شحال دقيقة بالضبط اللي بعيدة من تما ديال منار بارك. عفوا، هذا السطح ديالها، السطح هذه اللي فيها قلت لكم 114 متر. لأن هذا الفيديو عملته طويل، سمحوا لي، لأن علاش قلت أرى نجمع كلشي ونعمل لكم فيديو واحد، لأن دار بدار بدار مع الأب وولادو نجمعو فيديو في خطرة وتشاهدوا إن شاء الله كلشي إن شاء الله. وما تنساوناش abonner وركوا على ديك j'aime، جزاكم الله خيرا، باش يوصل الفيديو للجميع وبكم باش كنزيدو القدام إن شاء الله. هادو بلاكارات هذا بيت النعاس، الدروج مزيانين نتوما كتشوفوا. احنا ركبنا في السيارة، احنا خارجين، هانتوما كتشوفوا هاد الطريق ديال المنارة هي، يعني قلنا حنايا شحال دقيقة إن شاء الله، دقيقة فحال اللي قلت لكم إن شاء الله. احنايا دابا منار بارك ها هو حدانا، طريق ها هي طريق مزيانة. يعني دقيقة وشي 20 ثانية حتى 30 ثانية، هادشي اللي مبان لي أنا على حساب كنظن أنا هكذا. ها هي الطريق، حنا خرجنا من منار بارك، ها الطريق اللي كتطلع، ها منار بارك ها هو حدانا، ها هو هذا في الفيديو واضح، هانتوما كتشوفوا. ها البحر ها هو المريصة ها هي قريبة، وتبارك الله عليكم وشكرا وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله.